بنات زمان ضاعوا شريكي. دخلت للدار مسخسخ غير بوحدي، ما خدام ما ردام. انا شديت هاد الباك وما عارف ما ندير، خاصني نشوف شي حاجة نتبعها. طبيب واقيلا مزيانه، نيت نسول الوليد دغيا يزربيني. المهم مشيت للطواليط مريح كنقرا واحد ال journal، حتى كيدخل عليا شي واحد، حل غير الباب وسدو. حيد ال journal على وجهي وما لقيت حتى واحد. يخ يخ زعما يكونوا صوروني. نض جمعت قشيوشاتي وخرجت عليهم، لقيتهم البنات مشتين كل وحده في قنت. طلعت لبيتي يلا باغي نحل، حتى كيحل شي واحد من الداخل. لقيتها بنت عمي والتمالادو معايا، بغات تخرج وانا نحبسها. قلت لها ممكن نعرف شكنتي كديري في بيتي؟ ابتسمات ليا وقالت ليا ما تخافش ما درت لك والو. حيدات يديها وخرجات. دخلت سديت الباب. بسم الله الرحمن الرحيم، ياك ما سحرات ليا. جيت نقلب لقيتها جامعه ليا البيت ومستفه كلشي وتا حاجة ما ناقصه، ولكن باينة بقشات كلشي. العيالات معروفين اخويا. ريحت كنشوف هادشي اللي فيه وكنقول انا واعر اللي جايين عندي البنات باغيين يتزوجوا بيا، وانا اللي حمار كنشوف اللي ما تستاهلش. صافي نزل نشوف شي بنت من هادو اللي لتحت. داكشي اللي درت، نزلت لقيتهم مجموعات. كنشوف حدا التلفازه لقيت بنت عمي اللي جمعت ليا بيتي مريحه بوحدها وكتفرج في كونان. مشيت ريحت حداها وشافت فيا وكملات الفراجه، وانا نقول لها شكرا. قالت لي على واجب. بديت كنقرب منها نشوف البنت كي دايرة. حطيت يدي فوق يديها، شدات الضحكة. بديت كنقرب منها ما دواتش، وانا نوض وخليتها كتسناني نبوسها. انا باغي شي وحده، اش غنقول لكم، تكون داسره شوية. نبغي نبوسها وتحط ليا دوك الخمسة على وجهي. مشيت عيطت على وحده اخرى، جريتها معايا لواحد القنت. قالت لي اش بغيتي؟ دفعتها لواحد القنت وبديت كنكحاز عندها، وبانت ليا خايفة. بغيت نشوف كي غدير. حطيت فمي صحيح اش كتقول. المهم شدات معايا تاهي ودفعتها وخرجت. يخ على عائلة مطحبانه. ركبت في الطوموبيل وتحركت غادي وما عارفش فين غادي. توصلت حدا البحر، مشيت حدا واحد الجرف، نزلت ريحت شوية. كنسمع شي واحد كيبكي، كندور جنابي. بسم الله الرحمن الرحيم، اش هادشي؟ كنقلب في جنابي حتى كنورق واحد ختنا مخبيه تحت واحد الجرف وكتبكي. نط تميت غادي وكانت عاطياني بالظهر، خايف غير لا تكون شي جنيه، اعوذ بالله. مشيت كنقرب، حطيت يدي على كتفها وهي الدور. دارت واحد الزربه، انا خلعاتني. مع غنخرج راسي كنضرب بالجرف، اي راسي. شديت في راسي وهي تنوض باغا تخرج. قلت لها بلاتي اختي ما تخافيش. وقفات وقالت لي اش بغيتي اخويا؟ قلت لها ماك كتبكي. قالت لي ماشي سوقك، وخرجات معصبة. تبعتها وانا نحبس، تمشي لا بغات تمشي، مالي انا سوقي فيها. رجعت ريحت فين كنت، تضربات فيا الشمس مزيان. ركبت في الطوموبيل وغادي كنتمشى، توصلت حدا الجامع. شفت في داك الجامع فكرني في الايام ديال الطليب مني كنت صغير. قلبي تشد عليا حق الرب، توحشت ميمتي. كنقول مع راسي شو والله شبغى ليا، عطاني كلشي وانا عمرني ركعت ولا سجدت ليه. تفو على حياة. بدا كيأذن العصر، نزلت دخلت توضيت ودخلت للجامع. جيت نصلي لقيت راسي حافظ صورة وحدة، هي صورة الإخلاص. القراية ما نفعتني في والو، بقيت مريح حتى بداو. صليت وكنحس بالراحة ملي كنسجد، بحال كنحط شي حاجة ثقيلة من فوق كتافي. المهم سالينا وغادي خارج، لقيت واحد الطلاب. قلبت جيبي وجبدت منه 100 درهم، حطيتها ليه وبقى كيدعي معايا. بانت ليا واحد البنت كتبيع المسمن، مشيت لقيتها شاده دفتر كتقرا فيه. قلت لها اختي شحال الوحدة؟ ما جاوباتنيش. قلت لها واختي. هزات عينيها فيا وقلبي ضرني ملي شفتها. اطو نصحح كلامي، هادي حسن من هبه. ختنا دايرة تاهي الحجاب زرق ودايره نضادر وجهها كيشبه المايا. غا شفته هو ينوض سيد القوم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، باقين موضين زعما. قالت لي اسمح لي يا خويا اش حب الخاطر. انا تلفت ما عرفتش كاع اش واقف ندير، بديت كنتمتم. شدات الضحكة وقالت لي غا بشوية عليك. قلت لها اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، غا شفتي فيا وانا نتلف. شحال كتبيعي الوحدة؟ قالت لي 2 دراهم. قلت لها بغيت 10. بدات كتشوف فيا، قالت لي معاك شي واحد؟ قلت لها لا. قالت لي ما تقدرش تاكلهم بوحدك، فيهم المساخن غتصدق دايخ. قلت لها ويلا بقيتي انتي هنايا ما غاديش تدوخك الشمس. قالت لي عادي داكشي. شديت عندها داكشي وخلصت وتميت غادي وانا نرجع. قلت لها سميتك؟ قالت لي سناء. علاش؟ قلت لها والو غا بغيت نعرف. خليتها مبتسمة ومشيت ركبت في الطوموبيل، حطيت داكشي وبديت كنقسي، باقين سخان وبنينين. اح على يدينا مطيبينهم، ولكن بصح قهموني المساخن. نزلت شريت عصير ورجعت دوزت بيه، ما خليت فيهم والو. نزلت المراية نشوف واش باقا، لقيتها كتشوف فيا. غا شفت فيها وهي تهز دفترة وحطات صباعها حدا فمها، ناري على وجهه. ما قدرتش نحيد عيني عليها تا طاح الظلام، تا واحد ما شرا عندها مسكينه. بدات كتجمع في داكشي وانا نهبط عندها. قلت لها نعاونك؟ قالت لي ما كاينلاش. قلت لها النهار داز عندك عيان؟ قالت لي عادي ماشي مشكل. قلت لها بلاتي قبل ما تمشي. شديت عندها داك الطبسيل وانا نبدا نبرح بحال شي هبيل. وقربوا قربوا الناس هنا المسمن، زيدوا زيدوا ما بقاش، درهم درهم لا غلا على مسكين. كنوقف بنادم كنقول ليهم دوق اخويا لا ما عجبكش حطو. بدا بنادم كيتزاحم عليا، شي واحد كيخلصني كيبقى واقف كنتعطل عليه تا كيمشي. بعد داكشي في ربع ساعة درت قلت لها نبيع تا الطبسيل، وهي تفرشخ بالضحك. قالت لي vraiment انت حمق. قلت لها هادي مجاملة ولا كضحكي عليا؟ قالت لي حاشا واش نضحك عليك. عطيتها الطبسيل وحطيت لها الفلوس في يديها. بدات كتشكر فيا. قلت لها يلا نوصلك الليل هذا. قالت لي صافي بلا ما نعذبك. قلت لها وانتم البنات شحال خوافات، غا يلا انا ماشي من داك النوع. قالت لي لا ماشي هكاك. قلت لها ايوا زيدي دغيا. مشينا ركبنا في الطوموبيل وسولتها فين جات دارهم، نعتاتها ليا ودورت الطوموبيل وغادين. قلت لها واش كتقراي؟ قالت لي العطلة هادي. قلت لها عارف ولكن واش قريتي هاد العام؟ قالت لي اه. سولتها فاش؟ قالت لي ال sixième. قلت لها عندك التليفون؟ قالت لي اه. سولتها واش عندها واتساب؟ قالت لي اه. قلت لها ممكن نمره؟ قالت لي لا. قمعاتني بنت الناس. قلت لها شوفي انا ما باغيش نضحك عليك ولا داك التخربيق، انا غنجيك من الاخر. شفتك وعجبتيني وبغيت نتعرف عليك، بغيتي ولا ما بغيتي سوقك هذاك، ما غنبزز عليك والو. قالت لي اسمح لي يا خويا انت ماشي في المستوى ديالي، ما نقدرش ندير معاك شي relation. قلت لها هاي هاي على ال relation، دابا غير حيت عندي الفلوس ما نتزوجش بالبنت اللي عجباتني. قالت لي لا ماشي هكاك، داكشي مع التقاليد راك عارف. قلت لها لا اختي ما عارفش، ولا بغيتي نحيد هاد الفلوس ونجي نريح في البراكه وشوفي باش نصرف عليك. قالت لي وليني راك مسطي، واخا قيد النمرة. عطيتها التليفون قيداته ووصلتها لدربهم. حبست ال frein ونزلات وقالت لي شكرا ومشات كتجري. مشات دخلات وشفت فين جات دارهم ورجعت للدار. طلعت لبيتي وقالت لي الوالدة اجي تاكل. قلت لها لا ما فياش. وناري والله ما كيمرقو البنات باقين حتى لدابا، هادو فين ناويين ينعسو. طلعت لبيتي حليت الويفي ودخلت الواتساب. طلعت عندي سناء دايرة دوك التصاور ديال القران وحداهم الحمد لله. صافي هادي هي حلالي. صيفط لها message فيه السلام، طلعت ليا vu. دازت 5 دقائق عاد جاوباتني، قالت لي ça va. بقيت شاد مع السون وكنتعرف عليها اكثر. قالت لي باللي في عمرها 17 عام، اسره ديالها فقيرة وباها مات وما خدامه خياطة وغير هي اللي عند امها. صافي في الاخر قالت لي bonne nuit. صافي نعست، فقت نزلت فطرت وهزيت طونوبيل، خرجت طلعت حدا الجامع ما لقيتهاش. هزيت التليفون لقيتها اونلاين، صيفط لها message قلت لها فينك دابا؟ قالت لي في الظهر. قلت لها ممكن نتلاقاو؟ قالت لي لا ما نقدرش، خاصني نطيب الغدا لماما. قلت لها غير خرجي ندوي معاك والغدا على حسابي. قالت لي فين كاين انت؟ قلت لها شوية نكون حدا دربكم. قالت لي واخا. ديماريت وصلت حدا دربهم، وبانت لي جاية، ركبات وطلعت الزاج. قلت لها ممكن تمشي معايا لواحد البلاصة؟ قالت لي عندك 15 دقيقة ترجعني لهنا. قلت لها واخا بنت الناس. ديماريت وتحركت لديك الدار اللي عطاني ال boss، شحال هادي ما جيت ليها. نزلت حليت الباب وقلت لها دخلي. شفتها مخلوعه، قلت لها من نيتك فاش كتفكري تنتي؟ قالت لي واش كتقرا ليا في افكاري ولا كيفاش؟ قلت لها لا كنفهمك. دخلات وقالت لي الدار زوينة واش ديالك؟ قلت لها لا ديالنا. تعصبات وبغات تخرج وانا نشدها من يديها. قلت لها سناء كنبغيك، بركة من اللعب ديال الدراري الصغار. قالت لي باقا صغيرة على هادشي. قلت لها نتسناك تتكبري. قالت لي لا غنشوف لك شي وحده من غيري ما نصلحش ليك. قلت لها علاش دابا كديري هكا؟ قالت لي باغي تعرف؟ قلت لها اه، وهي تصدمني بهضرتها. قالت لي حيت انا ماشي بنت، تعرضت للاغتصاب داك العام وشحال من واحد قلب عليا وجهه بسبب واحد الكلب، وحيت انا ما عنديش الفلوس ما غاديش ناخد حقي. بدات كتدمع وكتقول لي انا كل نهار كنحلم بداك النهار، ما بقيتش كنحمل راسي، كرهت الجسم ديالي، صافي غير رجعني لدارنا ونساني. مشات خرجات وانا حاضر راسي وكنفكر اش هاد الزهر عندي. مشيت تبعتها ركبت وقلت لها وشنو فيها الا فقدتي الانوثة ديالك؟ اصلا طرا داكشي بزز منك، ما مشيتيش بخاطرك. بدات كتعجب فيا. قلت لها اصلا مني غنتزوجو ديك الجلدة غتحيد، فين المشكل الا كانت déjà محيده؟ وهي تبدا تبكي وتلاحت عنقاتني. عنقتها انا وقلت لها دابا شنو جيت حتى لعندك، وافقه ولا نبقاو عازبين؟ قالت لي تنسول ماما واللي قالتها لي غنديرو. قلت لها ممكن نتلاقى مع ماماك؟ قالت لي واخا. مشينا تحركنا دزنا لواحد القهوة، شريت 2 دجاجات محمرين والفريت والمناضه، حطيتهم وكملنا طريقنا. وصلنا لدارهم، دخلت ريحت في الصالون. قالت لي بقى هنا غتكون ماما في البيت، نمشي نقولها ليها. قلت لها واخا. عطيتها داك الدجاج، قلت لها ما طيبي والو، حطي غير هادشي. قالت لي واخا. مشات شوية جات واحد المراة كبيرة في العمر، نط بسلة على يديها وراسها. قالت لي الله يرضي عليك وليدي غريح. ريحنا وقالت لي كي دايرة وليدي لاباس؟ قلت لها بخير خالتي كلشي الحمد لله، وانتي لاباس عليك؟ قالت لي وها انت تشوف كلشي بعينيك، وراه قالت لي بنتي داكشي اللي قلتي ليها. قلت لها خالتي الا كنتي باغاها تسالي قرايتها نتسناها حتى تسالي ماشي مشكل، ولكن راه باغيها للحلال ماشي للدوران، بغيتها تكون مرتي وماما ولادي. قالت لي ولكن ولدي راه هي. قلت لها خالتي هادشي طرا بزز منها، ما غاديش نظلموها، وما كيهمش هضره بنادم، الا كان شي واحد قاد غيجي يقولها في وجهي ماشي مورا ظهري. قالت لي عندك الصحة وليدي، ولكن راه كتشوف في هاد البلاد البنت الا فقدات شرافه راه ما بقاتش تصلح للزواج. قلت لها والله يديك خالتي تا هذا تسميه بلاد. المهم الا كنتي موافقة غدا نجيب موالين الدار نخطبها، والزواج وقت ما بغيتي مرحبا. قالت لي انا وليدي ما كرهتش نتزوجكم غدا، تا انا ما بقى ليا والو نمشي عند اللي خلقنا، وباغي نفرح ونشوف بنتي بدارها. قلت لها ما تقوليش هكا خالتي، مازال غتشوفي ولادها. كنقول لها هادشي وحشمان. جابت لينا سناء القص، حطاتو وبدينا كناكلو. قصينا وقلت لها خالتي ايوا اش قلتي دابا؟ قالت لي انا ما نبزز على والو، جيب والديك غدا وهي تقول لك شنو بغات. قلت لها تا هذا كلام، يلا خليت لكم الراحة. صافي خرجت مشيت للدار وفرحان. دخلت كنعيط للوالده، قالت لي مالك؟ قلت لها اجي ندوي معاك. مشينا طلعنا لبيتي وقلت لها اش كاين. بان ليا بحال ما راضياش بنت معرضه للاغتصاب. قالت لي واش غندير لك؟ ما عندي ما نقول لك، اللي بغيتي نجيبوها ليك، يجيب باك وندويو معاه وغدا نمشي معاك. قلت لها شكرا الوالدة. صافي خرجات وريحت فرحان. العشية جا عندي الوالد، قال لي ايوا راه دوات معايا ماماك، ولكن انت مازال ما خدمتي. قلت لي الوالد راه الفلوس اللي كتعطوني ما كنضيعهاش، راه صايبت compte في البنكه وجمعت فيه 3 المليون، غادي قدوني تنخدم. قال لي واش ناوي تتبع؟ قلت ليه هوا كيقولوا تبع خدمة بوك لا يغلبوك. قال لي باغي تولي طبيب ديالاش؟ قلت لي نفسي، كنحس براسي كنقرا الافكار ديال بنادم وكنحس بيهم. قال لي واخا غدا ندفع ال dossier ديالك ونشوف الا قبلوك، المهم البنت غدا نمشيو نخطبوها ليك، يلا سير تنعس باش تفيق بكري. قلت لي واخا. داكشي اللي درت، مشيت نعست. في الصباح نايض مع 7، دوشت وبدلت حوايجي، وكنطلب ربي ما يطرى حتى شي مشكل بحال المرة الاولى الله يحفظ. وصافي نزلت لقيت كلشي فايق. سولت الوالدة فينا هما دوك البنات، قالت لي مشاو البارح. تناكت صافي تحركنا، دقينا واستقبلاتنا امها. مشينا وريحنا وجابت لينا بنت القهوة. بغيت نشربها ولكن خفت تكون مسوسه، داكشي علاش ما مسيتاش. الوقاية خير من العلاج. بدات كدوي الوالدة مع امها، قالت لها اللي قالت راني معاها. عيطات عليها وقالت لها ايوا اش قلتي، توافقي عليه ولا لا؟ دارت براسها اه. قرصني الوليد وقال لي سير دوي معاه بوحدكم، اش باقي كدير حدايا؟ ما زعمتش، بقيت مريح حتى قالت لي المراة ولدي سير تبع مراشك وخلي الكبار يدويو. ديك الساعة ناضوا لي الجناوح، نط مع ضرب الدورة وانا نطلع ال compteur. فين هي هاد الخريه؟ لقيتها في واحد البيت. دخلت وسديت الباب، قلت لها صافي دغيا وليتي مراتي، تعرفت عليك غول البارح. قالت لي كيفاش؟ قلت لها ما تكوني سحرتي ليا. وهي تعصب، يلا باغا تبدا تفرقع وانا نعنقها. قلت لها غير كنضحك معاك، دغيا تعصبتي. بغيت نبوسه وهي تدفعني، قالت لي تنتزوجو ديك الساعة نكون ديالك. هادي هي بنت الناس، تعلموا منها. قلت لها واخا بنت الناس، ايوا لاش حطوني معاك دابا؟ قالت لي مكلخ باش ندويو في المستقبل. قلت لها كيبان لي نخلي كلشي بيد الله. قالت لي اللي بغيتي، اصلا انا ما عزيزش عليا ندوي في الغيب. قلت لها شبان لك نخرجوا الليلة نتسركلو؟ قالت لي واخا اللي بغيتي. قلت لها ولكن ما بغيتكش تبقاي تحشمي مني، زعمي عليا شوية واخا. قالت لي المراة هي ايد الراجل، ما ديرش شي حاجة الا ما قالهاش ليها. قلت لها واخا يمكن لك تصرفقيني؟ قالت لي لا ما نقدرش. صافي بقيت كنضحك معاها. الدريه عقليتها في شكال ومتواضعه وحسوميه. شوية كيجي مفسد الحفلات ايناس، قالت لينا هاي هاي ولفتو بعضياتكم دغيا. جات سلمات مع سناء وبداو كيهضروا وخلوني بلاكه. غا بلاتي على امكم تتجي نوبتك نجي نعس معاكم في الليل الدخلة. قالت لي يا سمير يلا نمشيو. صافي خرجات هي وانا نخطف من سناء واحد البوسه، بدات كضحك. خليتها ومشيت لقيت مالين الدار خرجوا، مشيت تبعتهم. طلعت في الطوموبيل وقلت للوليد ايوا اش درتي؟ قال لي صافي كلشي ناضي، راه اتفقنا يكون العرس بعد 2 سيمانات. قلت ليه وزربه خايبة ديال الوليد. قال لي ايوا ولدي المراة ما بقى لها والو وتمشي عند اللي خلقها وباغا تفرح ببنتها، ما نخسروش ليها، وحتى حنا باغي نشوفوك بوليداتك. قلت لي ولكن راه مازال ما تقبلت في داكشي اللي دوينا عليه البارح. قال لي حنا نصرفوا عليك تتبدا الخدمة، غير قرا. صافي الوليد ما خلى ليا ما نقول، كيعرف يسير الامور. المهم مشينا للدار، دازت السيمانة الاولى ديما كنشوف سناء، ولات هي روحي ولاد الناس، ولكن باقا فيا الشمته ديال هبه وعزيز. المهم السيمانة الثانية دازت غاجي هنا سير لهي شوف هادي قاد هذا عيط على هادوك سلم على ليه هنا، حتى وصل نهار العرس. احح داز داكشي مفرفر ولكن الجوع. ودابا وصلنا للحلوى، اش غنقول لكم صافي بلا ما ندخلوا في التفاصيل. المهم صباح الحال نط غادي باغي نخرج، تحليت الباب ضربني البرد، عاد حسيت براسي، سديت الباب ورجعت كنجري. الحمد لله ما شافني تا واحد. جيت باغي نتخشى وانا نشوف قضيبي فيه الدم، ومنين جا هادشي؟ دخلت للدوش وانا نلقى واحد الجليده صغيرة لاصقه. العز البنت صدقات بنت ماشي مرا. استغفر الله علاش كنكذب، يلاه ولات مرا من عندي. مشيت كنجري فيقتها، قالت لي شنو؟ وريتها لها وقالت لي شنو هادشي؟ قلت لها انتي كنتي باقا بشرافك غب وحدك كتخيلي، راه انا اللي. قالت لي حلف واش بصح هادي ديالي؟ قلت لها لا ديال بنت الجيران. تلاحت عنقاتني وطحنا بالبوسان، لعبنا ماتش اخر. ما علينا، بقينا واحد الساعة على داك الحال، عاد بدينا كندويو. قالت لي سمير انت احسن ولد غنعرفو واخا مقطعين لك الفرانات. قلت لها كنعرف واحد صاحبي cycliste ندوي معاه اليوم يصوبهم ليا، غنبقى كامل في عينيك. قالت لي الحمامة ديالي. احح ملي كتعنقني وكيمس لحمي الحما، تخيلوا هادي وردوا عليا. ناري اخويا شي حاجة احسن من طوب ديال بصح. المهم نختصروا هادشي لا نصدق حاطيلي وندير شي حاجة ندم عليها. بدلت حوايجي الله يمسخك، بدلت حوايجي ونزلت وخليتها هي كتلبس. نزلت ما لقيت حتى واحد، كلشي ناعس. مشيت للكوزينه لقيت خالتي السعديه وجدات الفطور. جيت نبوس لها راسها قالت لي حبس حبس حبس. قلت لها مالك ياك لاباس؟ قالت لي سير راك باقي ما دوشتي. بنت الهم فكراتني. طلعت ندوش لقيت سناء سبقاتني، حيدت حوايجي وتبعتها. بشيخ بشيخ الحوت واقف على رجليه وعلى لاطاي عندها، انا مخشي معاها غير في الظلمة، والسيدة ما فيهاش حز الزغب وتحت دراعه ما فيها الزغب وبيضه. جيت عنقتها وكنت باغي نعاود معاها شي ماتش، ولكن استغفرت الله ودوشت. غسلنا الجنابة وخرجنا معانقين والبوسان، وهي ما كتعرفش تفلورطي، انيا مع الوقت تعلم. المهم دوزنا شهر مع موالين الدار، الوليد دفع لي ال dossier وتقبلت. من بعد تحولت للدار اللي عطاها لي ال boss، وليت كنمشي نقرا ونجي نلقى مراتي موجده ليا كلشي. دازت 7 شهور ولات كرشه كتكبر. مشينا عند طبيب قال لي مبروك راها حامله. قلت لي دابا بنت لك دري صغير عرفناها حامله، بنت ولا ولد؟ قال لي ولد. شكرتو وفرحنا. دوزنا شهرين، جبت عند الوالدة لا تصدق والده وما نكونش حتى انا. واحد النهار كنا في حصة تجريبية وصونات لي الوالدة قالت لي مبروك راه ولدات ليك. بغيت نطير بالفرحه ما نقدرش نخرج، ضروري هادشي. كملت الحصة وبنادم كيبارك ليا ويقول لي الاستاذ ما بقاتش حصة غير سير شوف ولدك وغنصيفط لك الفيديو في الواتساب على هادشي اللي درنا. قلت لي العز بيك. ركبت في الطوموبيل وعاطيها اللي في جهدها. وصلت كنسول المستقبلة وراتني فين كاينه. مشيت لقيت موالين الدار مجموعين والوالد شاد واحد الكتكوت كيأذن لي في ودنو. قلت لي الوالد ملي أذنتي لي انت الدري غيطلع يهودي. كلشي بدا كيضحك. جيت نهزو، خوكم عمرو هز الدراري الصغار، كون ما كانتش المانطا تلقاه مفرش في قبرو الله يحفظو. الدري جاي كيشبه لباه، شعرو تا هو رطيطب. عطيت للدري الوالده ومشيت بست لسناء على جبهتها وريحت حداها. قلت لها كي بقيتي؟ قالت لي عادي ما كنحس بوالو. قلت لها غيكون هاد راس البوطه عذبك؟ قالت لي عادي اول مره. المهم بقات 24 ساعه في السبيطار وبقيت معاها. عاد خرجنا، دخلتها للبيت وشدات ولدها عطاتو يرضع. داز شهر مشينا طهرنا ليه، تخرا غير بالضحك ودرنا السبوع على ظهر الوالد الله يخليه ليا. ما كرهتش تكون حضرات المرأة اللي ولداتني وتشوف ولدها فين وصل، ولكن كلشي بيد الله اخويا. حتى ديك هبه وعزيز داروا العرس، قالت لي غير ايناس، ولكن طلعت هبه عاهره دعاويه هادو. ملي سمعتها تفرشخت بالضحك. ما علينا، دوزت 7 سنين غير قرايه، عاد شديت بلاصتي. البرهوش داخل المدرسه ومع حاطو في مدرسه عاديه مطيح ليا التيتيز، ودخلتو ل VKontakte تريني. وهانا دابا عايش مع مراتي السعاده، نمشي للخدمه نجي نلقاها موجده ليا كلشي، ما كاين لا عيا لا والو. الحياه ساهله غير بنادم كيصعبها. ولكن ما نكرش باللي الفلوس ضروريه في هذا المجتمع البئيس، mais الفلوس خاص انت تجيبهم ماشي تسناهم يجيو ليك، فهمتي اخويا؟ المهم هادي هي قصتي وهنا وصلت النهايه. ولكن قبل ما نمشي بغيت نسمع شنو استفدتو من هاد القصه ولا ضاعت هباء في السماء. المهم خوتي تالنا غيكون سالا الجزء الاخر من هاد القصه، غدا نجمع عليكم وتفرجوا فيها كامله. ما نطولش عليكم بزاف، تهلاو فراسكم. قبله.